बालिग मर्द और औरत की नमाज जनाजा की दुआ। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिहय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व ग़ाइबिना व सग़ीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना। اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اغفر لحينا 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 اللهم اغفر لحينا وميتنا وميتنا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وشاهدنا وشاهدنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وغائبنا وغائبنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وصغيرنا وصغيرنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وكبيرنا وكبيرنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا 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 وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا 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 وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم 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 من أحييته من أحييته من أحييته
اللهم من أحييته منا اللهم من أحييته منا فأحيه اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان